لأن شاعرة قليمة وغرض للشاعر كرم الجعفان. وطبعا هقول حاجة بصوت طرف أرض نجما الشعر منطق الاحترام حاجة بقول تحرم بيوت الشعر تحرم بيوت الشعر لو زادها مش أخلاق ينزوق كلامنا الطهر يا الشعر يبقى وباء الشعر كرام. السلام عليكم. مرحب بإخواتنا السودانيين وربنا إن شاء الله يفك أسرهم قريب بإذن الله. بيت عتيق، بيت جدتي بيت عتيق، لما بدخله بنسى أيدي كأن حيطانه بتنشع رحيق، أفتكر طفولتي والماضي الرقيق وأفتكر فخري وإعجابي بأيام شبابي وأول صديق كان اسمه توفيق وأول سيجارة وبنت في الحارة بتسأل الجارة عن الواد شفيق اللي هو أصلا ليها شقيق وبنت الجيران وحب كان زمان بحق وحقيق ولحظة وداد جوه قلبي عميق ولحظة وداع على جار كان رفيق وأول مشكلة ما كنتش لقيلها حل وأول موقف خطايا فيها ضل الطريق وقصة قبل النوم عن بعبع الوحوش بتتكرر كل يوم قصادي في الحوش واطلع بسرعة اجري واطوي السلالم وقلبي بينهج وربي بي عالم وانظر الاقي وصلت البيت سالم والتفت بفرحة اشوف الحوش الغميق وقلبي بسرعة يهتف افرح بقى يا واد هربت من السواد ومن السلمة المكسورة ادخل خلي جدتك تقرا لك صورة وتعزم عليك وتعشى وغمض عينيك عشان الأجازة خلصت وبكرة أول يوم دراسة وبعد ما يناموا أقوم أتسحب أتمم على القلم والكراسة وبعديها أدخل في حضن اللحاف واصحى لقيني حضن لقمة حاف أشوف ده كله بعين مفتوحة وعين مقفولة لسه بشوف ده كله بعين الطفولة وقلبي البريء. شكرا. Thank you.